السلام عليكم حبوباتي الغاليات، كي راكم دايرين العميرات؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو تاعي بخير وعلى خير. نقول لكم مرحبا بكم في عالم ام درصاف، كما عودتكم ام درصاف مع الروتينات وتدابير والوصفات. اليوم روتين خفيف ظريف بغيت نشارك معاكم من قهوة تاع الصباح حتى الحشيه كيفاش فوت نهاري. اليوم صبحت عليكم بالقهوة كحلة، وعندي هنا حبيبات تاع القليطه. انا خواتاتي فيا قاعدة ما نقلعهاش، ولا فيا دا défaut اللي ما بغاش ينقلع مني. الصباح خواتاتي نبغي حاجة حلوة، لو كان غير حبه كاطو ما نطلقش الحلاوة. عندي الطبيب وما يقلعهاليش الصباح، الله غالب، ما نعرف لا انا كيما هكا ولا نتوما تاني كيفي. ومن بعد ديتكم هنا للصاله، ما بغيتش نوريكم تاني ام درصاف كيفاش تسيق وكيفاش ترفد وكيفاش تمسح الغبرة. راكم عارفين روتينات ام درصاف، وكي العادة والعوايد اديت لكم مقتطفات هكا صغار خفاف ظراف كيفاش زعما راهي الحالة مستيكيه عندي. ومن بعد هنايا ديتكم للحوش تتشمشموا معايا شوية تاع الهواء هذاك النقي تاع الصباح، ديك النسمه اللي تقرع ريحه المرض، ريحه la grippe، ريحه l'humidité. انا نبغي خواتاتي تاني من الناس اللي نبغي الصباح ننشر فراشي. عندي الفراش تاعي ما يطبقش direct خواتاتي، ما نعرف هذه القاعدة تاني صحاب الحواش يديروها ولا غير انا نديرها. هذه هي، خرجت لكاع الفراش اللي كان عندي اللي راقدين فيه وليداتي، هاويته وتا مع الحشيه، من بعد طويته. هنايا راني نوريكم تما كما نقولوا من الصباح للحشيه شادرت خواتاتي. هذه هي، خرجت كاع الفراش هاويته نقيته، ومن بعد درت له هذيك الريحة هكا البارفان هذاك، ومن بعد عاود رفدته. كما تعرفوا الشتاء على الابواب، فلا بد نبروفيتو من هذا الحمان اللي راه شوية كاين، دا الهوا دي النسمه اللي راهي شابه، نهاو فراشنا. وكما تعرفوا الشتاء، عفوا الشتاء فيه ما تخرجيش فراشك بزاف، يليق لك باش تخرجيه. كما حنا نقولوا الا طاحت لك l'occasion خرجي داك الفراش. ومن بعد هنايا ديتكم كي العادة والعوايد مقتطفات صغار ام درصاف كيفاش فوتت في النقا والشقا والبقى. غير سكتوا هنا طافي، راني من الصباح للحشيه وانا هاجري هجري هجري. تبان لكم هكا كما حنا نقولوا ديت لكم مقتطفات صغار، تبان لكم زعما حاجة عادية وكاع، بصح البنات هنايا الدار روبلتها قلعتها من جدرتها، نقيت علامة اش نقول لكم. بصح ما بغيتش نوريكم كيفاش جبت ودرت، راكم متعودين عليا خواتاتي، راكم موالين الدار، راكم موالين الدار وراكم شايفين ام درصاف كيفاش دير الروتينات تاعها. برك نبغي نتقاسم معاكم هكا مقتطفات صغار تشوفوا ام درصاف كيفاش راهي تسقد في دارها، باش نعطيكم ديك الطاقة الايجابية، باش نتوما تاني عفوا اللي راكم معانا ولا اللي راكم تفرجوا فينا تنوضي تشمري على يديك يروح لك داك الاكتئاب. surtout قالوا داك اكتوبر كاع الناس راهي تشكي وتقول فات غير مكتئب والحالة طايح اكثر من نايض. انا واحدة من الناس واحد ال dégoûtage واحد العيا غير سكتوا، الله اعلم خواتاتي. المهم خواتاتي ديت لكم مقتطفات هكا صغار باش نتوما تاني تنوضوا تشمروا على ديداتكم. ولا غالب هذه هي سنة الحياة خواتاتي، اللي نصبحوا عليه نباتوا عليه، واللي داعي علينا داعي علينا على الشقا، لا مفر من الشقا خواتاتي. لو كان ديري ما ديري، و à part اللي ما عندهاش الشقا، اللي ما يكونش عندها الصغار والبنه خواتاتي ولا الحلاوة الدنيا في هذا الشقا اللي نديروه في ديارنا. تحسي كي شغل بالاستقلاليه كي تبدي تنقي خطرات هكا و c'est vrai تكرهي، بصح خطرات بعض الاحيان كي تنقي وتصيبي كلشي نقي تحسي روحك زعما ملكه البيت. راكم فاهميني خواتاتي؟ تحسي بالنشاط، تحسي راكي مسؤولة على ديك الدار، يليق تخمليها يليق تنقيها، وكي تشوفي كلش مستف تعرفي روحك باللي راكي قادرة على شقاك اختي. هذا هو المغزى تاعنا من الروتينات اللي نبغي انا نديرهم لكم خواتاتي. même تاني انا وحده من الناس اللي ندير الشقة، بصح نعيا ونكره، بصح كي نشوف صويلحاتي كلش في بلاصته والله العظيم لا ال moral يطلع لي ونحس روحي زعما نحس روحي غاية خواتاتي. الحمد لله يا ربي. المهم ربي يخلينا صحاحينا والله يدومها ان شاء الله يا رب العالمين. فلا بد يليق كيما حنا نقولوا واحد يدير ال courage، ينوض لوليداته ينقي يخمل، الله غالب. هنايا bon البنات خر ديتكم للكوزينه. هنا انا نهار اللي يكون عندي الشقة خواتاتي ما نبغيش نتعب روحي، والله ما نبغي نتعب روحي، زعما ما نبغيش ندير كيما نقولوا نكثر على روحي. هنا شادرت من غلبني الشقة بزاف، شادرت نقيت غير البطاطا. انا الصراحة كنت غادي ندير غير البطاطا مقلية وصاي، كنت غادي ندير بطاطا ولا بطاطا اومليت وصاي، ما كنتش غادي نزيد داك الحوت. حتى شته جاب لي داك الحوت قال لي انتي تبغيه. Bon البنات انا من النوع اللي نبغي البونيطو. هذه هي قليت خواتاتي. هنا كما راكم تشوفوني شارك عميراتي كلشي، اللقطات مقتطفات كلشي. اي قليت داك البطاطا كما راكم تشوفوا، ومن بعد البنات قليت داك الحوت. وشكون اللي كيفي عندها défaut ولا عندها problème ولا تخاف من الحوت؟ انا من النوع اللي نخاف من الشوك، نخاف منه. عندي السردين على بالكم خواتاتي كي تدخل للدار ولا الكراميل، شوفوا ما نكونش à l'aise داك النهار. علاه؟ الله غالب. انا نهار اللي كانت عندي ملك صغيرة واحد الوقت لصقت لها شوكها في لهاقها، كما حنا نقولوا لصقت لها، من تما وليت فيا فوبيا خواتاتي من الحوت. وليت كي يشري راجلي الحوت نقول لها malgré انا نبغيه، بصح في جرة ولادي والله ما نبغيه. البونيطو كما تعرفوا ما فيش الشوك، بصح زعما من جهة السردينه ولا حاجة كراميل ولا والله لا نخاف منه، الله غالب الله غالب. ومن بعد البنات بعد ما فطرنا ديك الفطور تاعنا خفيف ظريف، من بعد هنا ديتكم الكوزينة. كيما قلت لكم الشقة كاع ما يكملش خواتاتي. نقيت الكوزينة تاعي، بديت نغسل في مواعين. بغيت نشارك معكم هكا ام درصاف كي تغسل مواعين وش دير. انا خواتاتي عندي bassin، عندي bassin، ما عنديش لافابو نعمره بالماء وطاطا طاطا. لا خواتاتي، عندي باسينه ندير فيها الرغوه وعندي باسينه ندير فيها التشلال. هذه هي. ومن بعد كي توسخ لي ديك تاع التشلال نعاود نكبها ونعاود واحد اخر جديد. هذه هي طريقه ام درصاف. وتاني البنات بالنسبة اللي كانوا يسقسوني ام درصاف كيفاش راكي ملصقه ديك السلة، راني وريتكم في الفيديو اللي فات كيفاش راني لصقت السلة هذيك. دايرت لها غير هكا واحد المسامير دايرهم لي راجلي وملصقه السلة تاعي عادي. هذه هي، وهذا هو الروتين تاع اليوم، وان شاء الله يعجبكم. وما تنساوش خواتاتي ديروا لنا j'aime la vidéo وتبارطاجوا لنا مع احبابكم هكا باش تعم الفائدة. وان شاء الله يا رب العالمين تلاقوا غير في الخير ان شاء الله يا ربي. واي استفسار اي حاجة خواتاتي هكا ولا مواضيع تبغوا تهضروا عليها ولا نبغوا نتناقشوا فيها، نهضروا على اي موضوع، مرحبا بخواتاتي ان شاء الله باذن الله. نساعد اي وحده فيكم في هذا المواضيع عفوا. كما تعرفوا ام درصاف راني ساعة ساعة راني نحل لكم داك ال live تاعنا، رانا نهضروا رانا ندردشوا رانا نفاجئوا على عميراتنا. وان شاء الله الله يدومها محبة ما بيني وبينكم، والله يكثر الحباب عليا ويكثر الحباب عليكم. Bien sûr البنات الناس اللي يبغونا، احنا ما نحوسوش اللي يزيدنا الهم ولا يزيدنا ولا كي قال لك ولا يعطيك ديك الطاقة السلبية. لا خواتاتي، حنا نبغوا نهضروا على مشاكل، وحده تحل مشاكل اختها وهي رايحة. والناس اللي ما يبغوناش ماذا بهم كاع ما يتفرجونيش ولا يحطوا لي دوك les commentaires السلبيين. الحمد لله لحد الان انا ما لقيتش الناس سلبية، بصح انا وحده من الناس ما خاصنيش ناس سلبية هكا تحط لي commentaire ماشي شباب ما يعجبش. وهذه هي. وكما قلت لكم خواتاتي ان شاء الله الله يدومها محبة ما بيني وبينكم. وجنود الخفاء ما ننساكمش، راه على بالي بلي راكم واقفين معايا بدعواتكم وواقفين معايا ب les j'aime تاعكم وبال partage تاعكم. ربي يحفظكم، شكرا لكم بزاف بزاف. نقول لكم نتلاقوا غير في الخير ان شاء الله. نقول لكم الى الملتقى حبوباتي مع وصفه جديدة وروتين جديد وتدبيره جديدة. نقول لكم سلام، تهلاو في رواحكم، bye bye.